Okay، هاي ملزمة وانا طالب. السؤال منين جبتيه؟ السؤال، ال question منين جبتيه؟ من يا صفحه؟ من يا ورقه؟ من يا انطواء؟ من يا منعطف؟ من يا دوله؟ وش عيني قلبت الاسئلة كلها ما لقيتها. خلاص، فص ملح وذاب من بين ايدي وراح. ماكو. 4000 سؤال قاري، 4000. السؤال هذا جبتيه، منين جبتيه؟ منين جبتيه؟ لو شنو تحبين تبرزين عضلاتك قدام العماده وقدام الاساس والله شنو؟ خلت الطلابين يثورون. وش يعني احنا من غير هاي السوالف احنا منثورين؟ انا من غير هاي السوالف انا روح طالعه. ارجع واقول the question where، اين؟ السؤال منين جبتيه؟ الملزمه 4000 صفحة. كم صفحة؟ 9 9 9 صفحات، 9 صفحات، ما خليت شيء ما قريته. منين جبت السؤال؟ وشنو طبيعة الأسئلة هاي؟ يعني ليش أسئلتي صعبة؟ يعني أختي دحوج وش ما خليت شاي، براسيتول، نرجيلة، بقى بس شرب اجيب على مود استوعب المادة. بالنسبة لل by.